في ليلة مطرها كان بيغسل شوارع المدينة. مروان كان قاعد في أوضته القديمة. النور خافت وصوت المطر بيخبط على الإزاز كأنه بيحكي حكاية. مروان من النوع اللي بيحب الهدوء، لكن الليلة دي الهدوء كان تقيل لدرجة كأن في حاجة جايله من الماضي. فجأة سمع صوت جرس الباب. نزل يفتح وهو مستغرب. لقى البوستاجي واقف بظرف بني قديم عليه تراب كأنه كان متخزن سنين. سأله: الظرف ده منين؟ قال له: مكتوب عليه اسمك، بس ما فيهوش عنوان مرسل، يمكن حد بعت لك حاجة من بعيد. مروان قفل الباب ورجع الأوضة وقعد على الكرسي الخشبي اللي بيحبه من أيام الجامعة. فتح الظرف بإيده المرتعشة، ولما شاف أول كلمة قلبه وقف. كان مكتوب بخط رفيع ومتعرج: إلى مروان، لو بتقرأ الرسالة دي يبقى أنا خلاص مش في الدنيا. تجمد مكانه وبص على التوقيع في الآخر: ليلى. اسم حفر جواه من زمان، من 20 سنة بالظبط. حبه الأول اللي اختفى فجأة من حياته زي حلم صحي منه على وجع. بدأ يقرأ الرسالة وكل سطر فيها كان وجع وذكريات. مروان، يمكن هتستغرب إنك بتقرأ مني بعد كل السنين دي، بس في كلام كان لازم تعرفه. أنا ما سبتكش لأنك غلطت ولا لأن في حد تاني. أنا كنت مريضة والدكاترة قالوا لي وقتها إن عمري مش طويل. خفت عليك من وجعي، خفت تشوفني وأنا بتلاشى قدامك. الدموع نزلت على وشه ومسك الورقة بإيده كأنه بيحاول يحضنها. فضل يقرأ: كنت كل يوم بعدك أروح المكان اللي كنا بنقعد فيه على البحر، أتكلم مع نفسي كأني لسه قاعدة جنبك، ولما حسيت إن الوقت قرب سبتلك هدية هناك تحت الكرسي الخشبي اللي كنا بنقعد عليه. يمكن تلاقيها يوم وتفهم إن قلبي عمره ما باعك. مروان قعد ساكت لحظات طويلة. صوت المطر بقى أعلى كأنه بيناديه. لبس جاكيت خفيف وخرج في البرد، محسش بالمطر اللي بينزل عليه. كل اللي كان شايفه طريق البحر. وصل بعد ساعة تقريبا. المكان زي ما هو بس فاضي ومظلم. قعد على الكرسي اللي كانوا بيقعدوا عليه، نفس الكرسي اللي سابوا عليه أسرارهم زمان. بدأ يدور حواليه، ولما رفع الحجر اللي تحت رجله لقى علبة صغيرة ملفوفة بقماشة قديمة. فتحها، جواها صورة ليهم الاتنين وهم في الجامعة بيضحكوا من غير أي هم، وجنب الصورة خاتم فضة بسيط مكتوب عليه: ما يفرقناش إلا القدر. مروان مسك الخاتم بإيده ووشه بقى كله دموع. الهوا لف حواليه وكأنه حضن من بعيد. قال بصوت مبحوح: ما كنتش محتاج الهدية يا ليلى، كنت محتاجك انتي. من اليوم ده بقى يروح البحر كل سنة في نفس اليوم في نفس الساعة، يقعد على الكرسي يسمع صوت الموج ويبص على البحر كأنه بيكلمها. وكل مرة تيجي نسمة هوا خفيفة وتوقع وردة من الشجرة على حجره. ساعتها يبتسم ويقول: لسه فاكراني، لسه هنا. ويقوم يمشي والمطر يبدأ تاني كأنه بيغسل الحكاية، بس الحكاية عمرها ما اتغسلت من قلبه، لأن في حب ما بيتنسيش حتى بعد 20 سنة.